السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير، تكونوا غايه يا رب العالمين. اليوم جيتكم بواحد الخبز يهبل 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 الشيرات. شباب بزاف. هذا خبز الزيتون يجي ما شاء الله، يجي خفيف. شوف يجي قطن. نبدو بسم الله. عندنا كاس حليب دافي، نفس الكاس نديروه ما دافي. عندنا مغرف كبير خميره الخبز ومغرف سكر. نخلو الخليط تاعنا يتفاعل 5 دقائق، من بعد نبداو نضيفوه في الفرينه. بعد ما فاتت 5 دقائق، شوفوا الخليط تاعنا كيفاش تفاعل. دروك راح نبقاو نضيفو. عندنا هنا كميه من الزيتون اخضر مقطع، عندنا الفرينه، وعندي هنايا مغرف، ماشي مغرف، نصف من المغرف صغيره خميره الحلويات، والملح، مغرف صغيره ملح. بسم الله. شوفوا كيفاش يتفاعل. كميه من الزيتون، وعندي دروك ندير الملح ونصف ملعقه صغيره من خميره كيميائيه. نبدا نخلط. حتى نتحصلوا على عجينه طريه تتلاصق في اليد. مازالت مخصوصه فرينه، دوك نزيد لها. هاهي العجينه تاعنا بعد ما لميتها، ندلكها دقيقه ولا هكا ونلمها ونخليها. صاي بعد ما دلكتها شويه، دروك غادي نغطيها ونخليها تخمر. صاي هنا بعد العجينه تاعنا ما خمرت لنا غايه، هنا في هذه المرحله نجيبو هنايا مغرف زبده صغيره وندخلوها في العجينه. هذه العجينه تجي بزاف خفيفه. صاي بعد ما دخلنا كميه الزبده، دروك راح نديرها. انا غادي نديرها خبيزات صغار، تبغي ديريها خبزه كبيره بهذا الشكل. بهذا الشكل. هاهي بعد ما شكلناها، درت لي 6 خبزات. دروك نعاود نحطها في السنين هكا. هكا بعد ما حطيتها هكا، دروك غادي نخبزها ونخليها تخمر مره. صاي هذا هو الخبز تاعنا بعد ما خمر مره ثانيه. ندهنوه بصفار حبه بيض مع شويه قهوه ولا حليب هكا. ولازم الكوشه تاعكم تكون حاميه من قبل. كاع الخبز لازم الكوشه تكون حاميه غايه قبل ما ديروا الكسره تاعكم. غادي نزينوه بشويه زيتون. هذا هو الخبز تاعنا بعد ما درناه يطيب. صايره وجد، يجي ما شاء الله، يجي خفيف ويجي شباب بزافه. يطيب على لون واحد، تقول بنا الشيرات ما نحكي لكمش، يجي قطني قطني قطني. ان شاء الله تجربوه وان شاء الله يعجبكم وتعتمدوه في رمضان ان شاء الله باذن الله. شيرات مانيش نشكر في روحي بصح الشباب. شوفوا كيفاش غادي نقسمها، غادي تشوفوه من الداخل والله تحسبوه قطن ماشي خبز. على بالي قال لي غادي تجربه، غادي يعجبها ان شاء الله. ما تنسونيش الشيرات بزر الاشتراك. دمتم في رعايه الله وحفظه. مع السلامه.